رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرئيس هذا البرنامج العلمي والأدبي والثقافي لافتتاح مكتبة الرائد سعادة الأستاذ الشيخ علاء الدين الندوي عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم لندوة العلماء ووكيل كلية اللغة العربية الأستاذ الفاضل إقبال أحمد الندوي حفظه الله ورعاه، والأساتذة لهذه الدار والطلبة الأعزة، هذه أمسية طيبة، أمسية مباركة اجتمعنا فيها للتحادث والتحاور حول أهمية المكتبات الإسلامية والمكتبات الدينية والقراءة والكتابة والمطالعة والدراسة. ولا شك أن هذا الموضوع هو موضوع شيق جيد محبوب أثير لدى الجميع، ونحن قد حضرنا إلى هذه الدار لتناول هذه العلوم والدراسات العلمية، والحمد لله سبحانه وتعالى على ذلك، على أن هذه الدار قد وفرت لنا وسائل كثيرة وإمكانيات كثيرة للاستفادة من هذه المكتبات الإسلامية، ومن بين ذلك النادي العربي الذي لا يزال يهتم بمثل هذه الأمسيات والحفلات والبرامج العلمية والثقافية والدينية والأدبية. فهذا النادي هو منبر ثقافي، هذا النادي هي منصة أدبية، هذا النادي هو معراج وسلم للأصول إلى المعالي والعوالي، تستطيعون أن ترتقوا إلى قنة من العلياء. أيها الطلبة، لا أريد أن أطيل عليكم، بل أنا حضرت لتقديم الشكر. فأولا أشكر هؤلاء الأساتذة النجباء النبلاء الكرماء الفضلاء الذين شرفوا هذه الحفلة وهذا البرنامج، والشكر موصول لأعضاء النادي العربي الذين واصلوا الليل بالنهار ولا يزالون يواصلون الليل بالنهار في تفعيل نشاطات النادي العربي، وكذلك الشكر لكم على أنكم حضرتم بهذه المناسبة. وأخيرا أقول كلمة، وهي كلمة نابعة من القلب، أن مثل هذه البرامج التي توقد لا بد أن تحضروها، لا بد أن تستفيدوا منها، لا بد أن تجنوا من ثمارها. وإننا لا نزال نكرر مثل عقد هذه البرامج لأن تكون الاستفادة سهلة ميسورة ممكنة لكل طالب. عقدنا في هذه الواحة وفي هذه الساحة وفي هذا الجانب وفي هذا الركن هذا البرنامج لأن يأتي طلاب الأروقة الذين يسكنون في أروقة شتى، وهذا البرنامج يتكرر، وهذا التكرار هو حلو لذيذ جيد. يقول الشاعر العربي: أعد ذكر نعمان لنا إن ذكره، أعد ذكر نعمان لنا إن ذكره هو المسك إذ كررته يتضوع. هنيئا لأرباب النعيم نعيمهم، هنيئا لأرباب النعيم نعيمهم، وللعاشق المسكين ما يتجرع. هكذا يقول شعارنا: ما يتجرع. نحن نتجرع المرارة في هذا السبيل، بعد ذلك نقتطف من الثمار اليانعة الجنية. وأخيرا أقول كلمة وهي تتعلق بالمكتبات. المكتبة كانت في قديم الزمان عامة وخاصة. أما المكتبات العامة فكما سمعتم عن تاريخ ذلك من أمين مكتبة الرائد، وأما المكتبة الخاصة فكان في كل بيت مكتبة وفي كل منزل مكتبة. ولعلكم سمعتم قصة تأليف ديوان الحماسة، أن أبا تمام قد ذهب إلى عبيد الله بن طاهر بخراسان، وثم رجع ووقع ثلج كبير، فإنه نزل في بيت وفي منزل أبي الوفاء بن سلمة، ولم يكن هناك مناص للخروج من هذه الدار، فإنه استفاد من مكتبة أبي وفاء بن سلمة، وأعد من خلال هذه المكتبة ونشاطاته وجميع ممارساته
ديوان الحماسة. وديوان الحماسة هو كتاب ممتاز وبارز بين جميع الحماسات التي ألفت بهذا الموضوع، فلا بد أن تقتنوا الكتب وتشتروا الكتب وتجمعوا الكتب. وكذلك ائتوا إلى هذه المكتبة التي تسمى بمكتبة الرائد. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.